السلام عليكم. تكونوا كاملين بخير. اليوم غادي نشوف واحد الدرس اللي هو مهم جدا بالنسبه للتلاميذ ديال الابتدائي اللي ما كيعرفوش الكلمه واش هي ماسكيلين ولا فيمينين، يعني مذكر ولا مؤنث. اذا حنا بالنسبه للماسكيلين، انا فيما كانت الكلمه كتسالي بمون فهي ما نتناقشوش عليها مذكر، بحال موفمون كتسالي بمون. اذا غنقولوا ان موفمون، ما غنقولوش ان موفمون، نو غنقولوا ان موفمون. بحال هنايا ان سنتيمون كتسالي بمون، اذا ما غنقولش اون سنتيمون، نقولوا ان سنتيمون. اذا هنايا حركه، ان موفمون، ان سنتيمون احساس. ان ايفينمون كيسالي كذلك بمون، هو حدث. ما كنقولوش اون ايفينمون، كنقولوا ان ايفينمون، ان ايفينمون. ندوزو الثانيه. اي كلمه كتسالي فون، فون بحال التليفون، ما كنقولش ان تليفون، ان تليفون، كنقولوا ان تليفون. اي كلمه كتسالي بسكوب، اي كلمه كتسالي بسكوب، سكوب بحال ان تلسكوب، ان تلسكوب. كذلك ان ميكروسكوب، ان ميكروسكوب. اي كلمه كتسالي ب او، بحال ان بيرو، كنقولش اون بيرو ولا كنقولوا لا بيرو، نو كنقولوا ان بيرو، ان بيرو كيسالي او. ان طابلو، طابلو. كذلك اي كلمه كتسالي بدور، بحال ان اورديناتور، ان اورديناتور حاسوب، ان موتور، ان موتور. اوكي. كذلك اي كلمه كتسالي باج، ان فواياج، ان باراج، ان مارياج. اذا هاد الكلمات كيساليو باج، اذا فهما مذكر. اي كلمه كذلك كتسالي ب او، مثال ان توريست، ان توريست. ان جروب، ما كنقولوش ان جروب، ان جروب. ان جين، ان جين. اذا هادو هما باش تعرفوا واش ديك الكلمه مذكر او مؤنث. حنا هادو بالنسبه للمذكر، هادو اللي قلت لكم بالنسبه للمذكر. اذا اي كلمه كتسالي بمون، فون، سكوب، او، تور، اج، او. اذا غندوزو للفيمينين. بالنسبه للمؤنث، اي كلمه كتسالي بسيون، بحال اون كومونيكاسيون، اون كومونيكاسيون. اون تيليفزيون، اون تيليفزيون، ما كنقولوش لو تيليفزيون، لا تيليفزيون. اذا اون تيليفزيون. اي كلمه كتسالي بدي، اون فيناليتي، اون فيناليتي. اون بيرسوناليتي، اون بيرسوناليتي. اي كلمه كتسالي بأور، اون فواتور، اون فواتور. اون كولتور، اون écriture, une peinture. كذلك أنس، une compétence، une compétence كفاءة. une puissance، une puissance قدرة. أي كلمة كتسالي بآج، هنا عندي استثناء، حيت هنايا كذلك بالنسبة للمذكر كما شفتو كتسالي بآج. هنا يعني هنا ميمكنش نقولو ان ايماج، كنقولو اون ايماج، اون ايماج، اون باج. كتسالي بأور، اور بحال فلور، فلور. ما كنقولوش لو بور، كنقولو لا بور. اذا اون بور، اون كولور، اون فلور. اذا هذا هو الدرس ديال بسيط ما فيه شي حاجه. هذا هو الدرس ديال اليوم. غنعطيكم بعض التمارين يمكن انكم ديروهم.
هنا نكوبليتي افيك ان او ان، يعني نكمل هذا الشيء اللي كتناسب ان اللي كتناسب اون. يمكنكم انكم توقفوا الفيديو حتى تشوفوا راسكم واش غادي تقدروا انكم تخرجوها من خلال الدرس اللي وريتكم، ومن بعد كملوا الفيديو. اذا هنا بالنسبه للفواتور، اذا اش غنديروا هنا كتسالي بأور. اذا كما قلنا الكلمات اللي كيساليو بأور فهما، ها هي قلت لكم نقولوا اون فواتور فهي فيمينين. اذا هنا نديروا اون فواتور، اون فواتور. هنا دور، اذا دور اذا فهما كيف ما شفتوا مذكر. اذا غنقولوا ان ريفريجيراتور، ان ريفريجيراتور. بالنسبه لهنا مانيتيسكوب، اذا كلمه كيف ما قلنا اللي كيساليو سكوب فهما مذكر، اذا غنديروا ان. هنايا تليفون بورطابل، اذا قلنا الكلمات اللي كيساليو فون فهما مذكر، اذا ان تليفون بورطابل. هنا فواياج، قلنا الكلمات اللي كيساليو ب اج بحال هنايا، هنا ما ممكنش نقولوا اون فواياج، نقولوا ان فواياج، اذا غتكون ان. كذلك بالنسبه الاخرى هنا بالون، بالون ما كنقولش اون بالون ولكن كنقول ان بالون، ان بالون. هنا بيسيكليت، بيسيكليت هنا كذلك نسيت ان نقول لكم ان هاد اللي كيسالو بدو تي فهما ديال الفيمينين، اذا كنقولوا اون بيسيكليت. اورديناتور كيسالي بدور، اذا فهو مذكر. باطو، باطو اذا كيسالي او كيف ما قلت لكم في المذكر، اذا فهو مذكر. هنا غتسالي باج، اذا فهو كذا. في راسكم وكنتمنى لكم التوفيق في الدراسه ديالكم.